يلا بسرعة قبل ما ماما تيجي. ليش دايما ماما ما تخليني اطلع لما هي تروح مشوار؟ شوفوا شو صار امبارح. ايه لحظة، اشتركوا بالقناة بسرعة. اي بدي كوسة وباذنجان وبشاكير. ماما لوين رايحة؟ رايحة على السوق اقضي كم غرض وراجعة. ماما بحبك، ماما خديني معك، الله يخليكي الله يخليكي. ما في ماما والله طق قلبي. ايه منيح، ودراستك؟ دراستي؟ أصلا خلصت، سمعت لحالي محيط الأرض وجدران القمر وباقي العصر اليوناني. عظيم. طيب تعي بس بشرط. بلشنا؟ شو؟ بس اجي جري علي وبدك استقبل الضيافة بالاهلا وسهلا، مو؟ هذا تحصيل حاصل، بشرط انه بالسوق ما بتنقي، مو كل شوي ماما بدي قلم كحلة جديد، ماما بدي اروح لعند الخياطة، ماما بدي بدي بدي. كوني مرافقة جيدة للسوق، ممنوع نق. طلقت، انا رايحة راجعة. ماما عن جد عم تحكي؟ انا ما في اهنى مني. يلا تكة وجايتك. الله يستر. هلا اول شي بدي بلوزة وكمان بدي كندرة. الو، انا هلا رايحة مع ماما على السوق، ويس شو في غراض بدي اجيبهم. يلا. لك شو صار معك؟ جاي. انا مرافقة سوق جيدة، ما بنق، ما بقول بدي شي ولو. شو يعني؟ والله ما بي شي. استنوا الفيديو اللي رح ينزل يوم الثلاثاء الساعة 6 المساء توقيت السعودية، وشوفوا شو ماما بتعمل فيني. إذا متحمسين للفيديو وصلوا هذا لل 170 ألف like. يلا وشوفوا فيديوهاتي الماضية واشتركوا بالقناة. يلا.